الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا أمير المؤمنين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الوسيم. الصلاة والسلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة العالمين. وعلى والديك الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، ولا تسعة الباقين من ذرية الحسين. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا عبد الله الحسين. السلام عليك يا فضل العباس وقاسم بن العسر ومسلم بن عقيل وحني بن عروة وحبيب بن مظاهر وحر الشهيد الروحي وعلى مستجعدين معك. فيا ليتنا فيا ليتنا ويا ليتنا اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة جد الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة جدة الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة أبي الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة أم الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة أخي الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة أخت الحسين. اللهم اجعلنا من الباكين في عزاء الحسين. اللهم اكتبنا من زوار الحسين. اللهم احشرنا يوم القيامة تحت لواء الحسين. اللهم زدنا محبة الحسين ولا تفرق بيننا وبين الحسين واجمع بيننا وبين الحسين بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. رحم الله عنكم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله
أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله